على بالك في بعض الحالات ننشروا فلل كما اللي راك تشوف فيها درك من اجل ان نسبيرو منها des idées، نهزو منها افكار كما اللي راك تشوف فيها ال double height او double hauteur. ايضا تشوف مثلا في l'arrière كما راك تشوف عندنا مثلا salon، salle à manger، مطبخ كما راك تشوف فيه مطبخ عصري، les couleurs، تهز منهم des idées وتطبقهم في الفيلا نتاعك، لانه قليل به تلقى موقع كما اللي راك تشوف فيه هذا مفتوح مباشرة على البحر او على النهر ومساحة كبيرة وكذا. قليل خلاص به تلقى موقع كما هذا في الجزائر، لكن نحن نهزو منه افكار، نديرو مثلا المسبح في l'arrière، نديرو مثلا الصالون خاصة او جلسة مثلا مع المسبح، معها مطبخ، معها salle à manger في l'arrière، نديرو مثلا des espaces verts كذا، مثلا نديرو مثلا لقطة تاع cage escalier هذا يهبط مثلا للجردة، ولا مثلا أسرة كما راك تشوف فيهم في ال décor intérieur. وهذه باه تكون لازم لك وباه تكون كما نقولوا باه تخدمها بالطريقة هذه لازم لك architecte يكون يعرف ال domaine هذا، خاصة يعرف ال domaine تاع ال décor intérieur. كما راك تشوف هذا ما يقدرش يخدمها لك ال maçon او المقاول مباشرة، هذه راهي تخدم تصاميم داخلية بصور، بحيث ان الصور هذه تشوف التصميم تاعك قبل ما ترياليزا او قبل ما ينجز في ارض الواقع. تشوف اصل les couleurs تاع المطبخ كيفاش راح يكون، المسبح واش من بلاصه راح يكون، كل شيء راح تشوفه كيفاش راح يكون من ناحيه الارضيه، اللون نتاعها، التناسق كذا، الاطلاله على المسبح او على الجرداء او على البحر الى اخر ذلك. هذه كامل لازم لها دراسه، ونحن نقدم هذه الدراسة من ناحية مخططات décor intérieur 3D خارجي أو داخلي، استشارات أيضا مجانية، عندنا بعض الاستشارات مثلا حاب تسألنا ولا حاجة مرحبا بك خويا العزيز. ونقدم أيضا ملفات رخص بناء إلى آخر ذلك. وإذا عندك مثلا فيديو ولا حاجة عجبتك في الإنترنت نقدر نهزو منها أفكار، تواصل معنا الآن، والسلام عليكم ورحمة الله.